Hi everyone, hi beauty, j'espère que vous allez tous super bien. Donc اليوم رجعت لكم avec une make-up tutorial. في الفيديو هذا باش نوريكم un look que j'ai créé avec cette palette نتاع Urban Decay اسمها Naked Heat. الباليت هذيا خرجت في الصيف انا je l'ai reçue comme cadeau pour mon anniversaire من عند راجلي. دونك بالحق جات بيريود وليت ادكتد على الاخر وحتى لليوم مازال ديما نستعمل فيها. في الفيديو هذايا باش نحكي لكم على الفيرست امبريشنز نتاعي عليها وسورتو نوريكم المكياج اللي انا ديما نعملو يعجبكم على الاخر في التصاور نتاعي sur Instagram. Donc voilà, si ça vous intéresse de voir le make-up tutorial اقعدوا معايا. الحاجه ديما نبدا بها قبل ما avant d'appliquer mon fond de teint هي اللي انا جيدرات ما بو. دونك البيريود الاخرانيه كلها نستعمل في الكريم هذيا نتاع غارنيer الماتيفي لا بو اليدرات لا بو تنحي هكا لي بارتي روج. انا سورتو هوني في خدودي عندي ساعات شويه هكا احمر وكل. دونك الكريم هذيا جو لا تروف بارفيت على خاطر ما تخليش الوجه يتلبط تشيح في سا مي en même temps عندي une sensation de hydratation معناها نحس البو نتاعي هكايا كيما البو نتاع ثاني حاجه هي l'application du fond de teint. دونك en général نستعمل une brush اللي هي synthétique هكاكا تنجم تخدملي مليح الفون دو تان نتاعي. en fait si vous êtes intéressé de découvrir الفونديشن روتين نتاعي اللي هي حتى لتو هي بيدها عندي une vidéo là-dessus فيها juste الفونديشن روتين تنحطها لكم هوني quelque part. pour appliquer mon fond de teint en général نعمل des pointillés على وجهي باش هكاكا لي بارتي الكلهم بعد كي نعدي فيهم البراش يبداو فيهم الفون دو تان. ديما ماذا بينا ما ننساوش الرقبه نتاعنا باش ما يبداش فما ان ديكالاج. انا ساعات نحس اللي وجهي فاتح برشا على رقبتي ما نعرفش عليه مي سو فون دو تان هذايا اللي نستعمل فيه الكولور نتاعو بالضبط كيما الكولور نتاع التشيست نتاعي وسورتو زيدا شويه هكا عاديو على ودنيكم وكل باش كان عندكم لو بروبليم كيفي انا هكا يولي كلو اوموجين. توا باش نتعدى الكونسيلر. دونك انا نستعمل في الكونسيلر نتاع NYX HT ستوديو فوتوجينيك. استعملته في المارياج نتاعي وقتها عملت الميك اب نتاعي المارياج وجاب الحق ياسر طياره وشد على الاخر. نعمل الكونسيلر ان جينيرال نعمل لي بوين اللي نحبهم يظهروا في وجهي اللي هما الكابت اللوميير سورتو كي نبدا باش نعمل شوتينغ ولا باش نصور اون فيديو. ومن بعد على دون بيتيت ايبانج ولا بيوتي بلاند ولا حكايه دونك جو تابوت على الكونسيلر نتاعي. ان جينيرال ديما نعاود نتعدى مره اخرى بالبراش باش هكاكا ما تبداش فما هكا اون ديفيرونس ولا فما كيما شلوط ما بين الفون دو تان والكونسيلر. دونك هكايا يعطي ان تان بلو ناتوريل بلو هوموجين واحلى وكها. ان فيت انا ديما عندي نفس البروبليم بالحوايج نتاعي على خاطر هما خشين ماهمش جويد برشا مي ان ميم طون فيهم بلايص معبين مش نورمال وفيهم بلايص ماهمش معبين والكولور نتاعهم هكا النوار معناها الكولور نتاعهم غامقه. دونك باش نستعمل هذايا نحل لكم البارتي الثانيه. دونك هذايا اللي وريته لكم في الميك اب هالاخر مره من عند ميك اب ريفولوشن في هكا كيما لانجل وكل بور ديسيني هكايا دي بتي شوفو وكل. ومن هوني البراس اللي انا باش نستعملها باش نشط الحوايج نتاعي. دونك جو في كومونسي بار بروسي مي سورسي باش هكاكا تجيني الفورم بالضبط نتاع الحاجب نتاعي كيفاش انا نحبو يكون وكيفاش هو ناتوريلمون يظهر. ومن بعد البارتي هذيا اللي فيها الكريون دونك جو في ديسيني بلوتو رامبلير لي بارتي اللي هما فيد. فوالا دونك توا باش نعمل الحاجب الثاني. هذه هي الباليت الفيرست امبريشنز باش نحطها لكم في اخر الفيديو باش هكاكا نحكي لكم عليها بالضبط وتشوفوا بالضبط المكياج كيفاش في عينيا وكل شيء. باش نبدا بالشيزر وباش نستعملو ديريكتومون تحت حاجبي خاطر اللون نتاعو ياسر ناتوريل دونك يشبه شويه للكولور نتاع الفون دو تان مي افتح على الاخر باش هكاكا من بعد كان جابليك لي كولور العمقين وكل ما يبداش فما فراغ ومن بعد كي نعاود نرجع ليه بالبلان دونك الفورمه نتاع البلاندينغ وكل تفسد. باش نمشي الكولور اعمق منها شويه وباش نعاود تحتها بالضبط
Une fois j'ai appliqué le saucet, donc باش ناخو الكاين بالبارتي هذيا متاع البراش وباش نستعملها بالضبط تحتها هكايا على الشطر متاع اللي انا عملته في الكرو هذاك متاع لوي. ديجا تنجمو تشوفو ديغراداسيون تاع لي كولور وكل. دونك اون فوا كملت بالكاين باش نعاود ناخذ نفس البراش هي بيدها خاطر لي كولور بريسك يشبهوا لبعضهم وباش ناخذ هي ديفل اللي هي بيغمونتي على الاخر وباش نعمل في البارتي هذيا لوتانيه نتاع العين tout en laissant البارتي هذيا القداميه نتاع العين فراغ. دونك بالكولور هذيا باش نعاود نرجع على هذاك كله وباش نعمل بلاندينغ. Une fois كملت بهذيكا دونك لا dernière étape في المكياج نتاع لا بوبيير. دونك باش ناخذ ديرتي توك بصبعي et je vais tapoter من القدام نتاع العين. من بعد باش ناخذ هكايا براش صغيره اللي هي نجم نعمل بها عيني ملوطه وباش نحط الكولور نتاع هاي ديفل. ensuite باش ناخذ ان كريون نوار وباش نجي في العين من الداخل. دونك كملنا توا من الباليت باش نستعمل الماسكارا واللي هي احسن بارتي ليا انا في المكياج الكل. ديجا ظهر لي مش اول مره نقول لكم عليها. دونك الماسكارا اللي نستعمل فيه ديرنييرمون هو لاج سنسيشنال ليشوز اللي يعجبني فيه على الاخر اللي هو يعمل ايفي فوتيل وسورتو اللي يشد مش نورمال معناها ماهوش واتر بروف مي حتى معناتها باغ اكزومبل تجي قطره ماء كي يبدا شتي ولا ما نعرفش انا عبد بكي ولا حكايه كيما هكايا ما يتيحش كيما دي ماسكارا اخرين اللي هما ماهمش واتر بروف. وكيما قلت لكم معناها احسن حاجه هي ليفي فوسيل يطولهم يخشنهم يظهرهم فريمون مش نورمال اونتيري عبد عامل اكستنسيون ولا مركب شفره. اي فوالا هذاك هو المكياج نتاع العينين. دونك توا باش نعمل ان بتي كونتورينغ ليجي. كيما قلت لكم كان تحبوا تشوفوا جوست الفونديشن روتين نتاعي فيها لي زيتاب هذوما كلهم معناها باش ما تطويلش عليكم الفيديو تشوفوا بالضبط كيفاش تنجموا تعملوا الفون دو تان كيفاش تنجموا تعملوا ان ليجي كونتورينغ وكل. كان اللي عندكم سهريه مارياج ولا حاجه. انا بيرسونيلمون مانيش فان ياسر بك الكونتورينغ البروفون. دونك جينيرالمون نعمل ديما حاجه ناتوريل حاجه سامبل. وفي المكياج نتاعي منعرفش لاحظت ولا جو مباس سورتو على العينين. دونك نحب كي نخرج يبداو عينيا هكايا ماكيي حاب نلعب بلي كولور في عينيا نحس اللي هذيك هي البارتي اللي معناها توري لام نتاعك توري المود نتاعك نهار هذاك. للكونتور نتاع وجهي او ليتاب نعملها هي لوتيليزاسيون نتاع الباليت هذيا وريتلكم في برشا دي فيديو نحبها على الاخر خاطر نحس اللي لي طون نتاعها ناتوريل. يمكن على الاكثريه نستعمل الكولور هذيا على خاطر ليا انا بالنسبه ليا انا نون سولمون سي ان كونتورينغ مي سورتو اللي هي تظهر كاينه بلاش غامق شويه يعمل هكايا ايفي نتاع مكياج كلامور ولا هكايا اكثر نايت اوت ولا حاجه كيما هكايا ويعجبني وكها. دونك باش ناخذ الكولور هذيك اللي وريتها لكم وباش نعمل الفاز هذيا نعمل ديما في البلاصه هذيك داخله بالضبط وديما نطلع الفوق باش هكاكا يعمل معناها يفي ريسورتير لي جو ويعمل هكايا معناها يسكولت لو فيزاج بفاسون ياسر مزيانه ياسر فيمينين ومش يبدا الكل هكايا ملبس بالمارون. دونك كيما تشوفوا تحسوا فريمون ناتوريل فريمون سامبل ويلامبيي معناها الوجه وكل. وسورتو من بعد كي باش نزيدوا شويه بلاش وكل باش يولي مزيان اكثر. زيدا كيف بور فيكسي الماكياج نتاعي دونك نستعمل بانانا باودر نتاع ان واي ناخذها بالبيوتي براش هذيا ونحط جوست ابان هنا هكايا تحت خدودي وابان هكايا وين الدخله نتاع خدودي من هنا على اليمين وعلى اليسار ومن بعد بنفس البراش هذيك هكاكا نمسحها. دونك هي كاينها طفي شويه الكونتورينغ المارون وكل ان ميم طون تعمل هكايا كيما ليفي بونمين وكل شيء.
elle fixe, surtout elle fixe le maquillage نتاعي, elle fixe le concealer, le contouring. من بعد باش نستعمل البلاش هذايا من عند Art Deco le numéro 40 وباش نحطو شوية هوني. باش نتعدى تويكا للهايلايتر. العادة نستعمل ان هايلايت اللي هو على الابيض يعمل معناها هكايا ان ايفي اكثر جلوي وكل سورتو قدام الكاميرا ولا في التصاور ولا حاجه. دونك انا ملي استعملت الباليت هذا حسيت لي البلان مع لي كولور تير ولي كولور نتاع النار وكل ياسر ما يمشيش مع بعض معناها فما اون هكايا اون سيرتين كونتراديكسيون بيناتهم. شريت هذايا من عند ميك اب ريفولوشن اللي هو هايلايتر مي كاينو برونزر او ميم طون. دونك الجلوي نتاعو يجي هكايا على الجولد يمشي اكثر مع المكياج اللي انا عملته توا عجبني على الاخر داير. بور لابيكي معناها نستعملو كفاسون تاع هايلايت. دونك بسويفاي ناخذ جوست شويه ونحطو في لي بارتي اللي انا نحب يكونوا جلوي اكثر ويظهروا اكثر في الفيديو كل شيء. دونك لو لوك هذايا انا نستعمل جينيرالمون دو كولور نتاع روج ا ليفر حسيتهم ياسر مشيو مع الباليت و يسون تو سامبلومون بارفي لو لوك هذايا. فما هذايا الميلتد شوكولات تجي الكولور نتاعو هكا. هذايا الروج ا ليفر نتاعي فافوري دو مومون. وفما زادا لا كولور هذايا اللي هي اسمها كلاي كراش. دونك اللون هذايا زادا ياسر مضخم وياسر مزيان واللي هو ان تو بتي بو روزي. باش نعمل الفافوري نتاعي واللي هو الميلتد شوكولات نستعمل الكريون ليفر هذايا نيميرو 700 نتاع كيكو. وتوا جو vais appliquer mon rouge à lèvres. اي فوالا هذايا هو الميك اب لوك اللي حبيت نوريه لكم بالباليت هذايا نتاع Urban Decay. نتاعها ياسر مزيان. تحس لي هكايا لي كولور نتاع النار ولا كيفاه 12 كولور. لي كولور الكلهم ديفيرونت فيهم اللي يشابهوا لبعضهم مي تحسهم كاينهم ديغراداسيون تاع بعضهم. ديجا انا كون جي كريي معناها مون تو بروميي لوك وقتها استعملت طول المارون خاطر خفت من الروج لا ما يطلعش مع الكولور نتاع عينيا ولا شعري وكل سورتو وقتها مازالت كي سبارتو ايتترا ومعناها ما كنتش ياسر سيرفيه وكل شيء. توا نجم جوست ناخذ اي كولور باغ اكزومبل نعرش هذايا خاطر ما استعملتوش في المكياج نتاعي. جو كي نحطو طول فريمون يجي كيما هو كلهم ديجا حتى من لي كولور الفاتحين الكلهم فريمون ايبر بيغمونتي. بريسيون تاعي على الباليت هذايا الي ايبر بيغمونتي تفتق على الاخر مزيانه على الاخر. اتس ماست هاف بالنسبه ليا انا معناها مانيش شجع فيكم باش تشريوها مي سي جامي vous avez envie de la tester تلوجوا في حاجه سيميلار تلوجوا في ميك اب باليت اللي هي بالحق تفتق وماهيش ويست اوف ماني حتى ولو معناها السوم نتاعها كاسح شويه مي بالحق راهي تشد مش نورمال. ديجا الاخرى التوا عندي والتوا لي كولور نتاعها قد ما نستعملهم قد ما هما مازالوا انديري انا نستعمل ونوفي وهي تعاود تتعبى معناها بالحق. سي لون دو مي باليت اللي يفتقوا على الاخر اللي فرحانه على الاخر اللي خديتهم واللي عندي. وبيان سور كان اللي مازالتوا تحبوا تشوفوا ميك اب توتوريال بالباليت هذيا جو سري فريمون ايبر رافي باش نزيد نلعب بلي كولور نتاعها ونوريكم دي توتوريالز اخرين. زادا لي برودوي اللي استعملتهم الكل نخلي لكم لي ريفيرونس نتاعهم الكل كيف في الديسكريبسيون دو لا فيديو. اي فوالا مي بيوتي هذيك هي الفيديو نتاعنا نتاع اليوم. هذيك هي الميك اب توتوريال. كان عجبتكم حطوا لي لايك نفرح برشا. كان اللي تحبوا دي ميك اب توتوريالز اخرين جو سري فريمون تري رافي ايبر رافي ما تصوروش قداش وكهو. دونك وتوا ما قعد كان باش نقول لكم à la prochaine fois dans une nouvelle vidéo. Bye bye.